اهلا بكم في حلقه جديده من سلسله حلقات العلاج الكامل والشامل الوافي لمرضى الاورام، استكمالا للحديث عن علاج اورام القولون السرطانيه. انا هتكلم النهارده عن حاجه بعيده خالص عن العلاج الكيماوي والعلاج المناعي والعلاج الموجه. اللي يهمني هنا التغذيه العلاجيه لمرضى الاورام. مريض الاورام عامه ومريض اورام القولون اللي عمل استئصال وعمل فتحه خارجيه للاخراج بيفقد الشهيه للاكل، بيحصل وهن وضعف عام، قله الحركه بالنسبه له. بنصح مريض الاورام القولون لو سمحت اتحرك، بلاش النوم في السرير. لو سمحت مارس حياتك بصورة طبيعية أو شبه طبيعية. أنا عارف طبعا إن فتحة الإخراج ديت بتعوق كثير عن ممارسة حياتهم بصورة طبيعية وتبقى مؤثرة على نفسياتهم، ولكن في المقابل إحنا استأصلنا ورم خطير كان ممكن ينتشر، بفضل الله سبحانه وتعالى اتشال ونبدأ نمارس حياتنا. التغذية العلاجية مهمة يا جماعة. لازم المريض لو مفيش أكل صحي بياخده، لو مفيش تغذية كويسة، يلجأ للطبيب المعالج لوصف بعض الأدوية ووصف بعض المحاليل اللي تعوض التغذية العلاجية. نوم المريض في السرير يوم بيرجعني في الكتلة العضلية شهور وسنين. لو سمحتم الحركة كويسة جدا، وزي ما أهلنا قالوا الحركة بركة. ربنا يشفي الجميع ويكل خطة علاجهم بالشفاء التام إن شاء الله.